حبايبي طلاب تالتة ثانوي في كل حتة في مصر، يا رب تكونوا بخير. أخيرا امتحان الاسترشادي لغة إنجليزية تالتة ثانوي 2026 نزل بالسلامة، نفس مواصفات امتحان السنة اللي فاتت بالظبط بدون أي تغيير، يعني مفيش سؤال ريرايت أو سؤال فايند ذا ميستيك. ويلا بينا نبدأ نتناول مع بعض الامتحان خطوة خطوة. بسم الله. أول نقطة معايا هو سؤال اللي تشوز، وكل سؤال موجود في الأسئلة الموضوعية ده السؤال بدرجة. نبدأ نحلهم مع بعض. أول سؤال بيقول لي educational projects often support groups who lack equal. يبقى المشاريع التعليمية غالبا بتدعم مجموعات who lack equal opportunities، بينقصها فرص متساوية. يبقى دايما بتدعم المجموعات المهمشة، بنقول عليها marginalized group. يبقى educational projects often support marginalized group who lack equal opportunities، بتدعم المجموعات المهمشة. سؤال رقم 2. don't the difficulty of this exam، صعوبة الامتحان ده it's very challenging، مثير للتحدي. understand ولا underline ولا underestimate ولا undertake؟ هتبقى بيطلب منه انه ما يقللش من قيمة الامتحان، يبقى underestimate. don't underestimate، لا تقلل من صعوبة الامتحان. السؤال رقم 3. the sky was not so we couldn't see the sun، السماء كانت مالها ما قدرناش نشوف الشمس، فاقول ملبدة بالغيوم. فكلمة ملبد بالغيوم بنقول عليها يا كلاودي يا overcast. السؤال اللي بعد كده رقم 4. the baby began to not loudly when it was hungry، الطفل الرضيع بدأ يعمل بصوت عالي when it was hungry لما كان جعان. قلنا يا ان تبقى moan MOAN، whisper بمعنى يهمس. رقم 5. the chicks الفراخ الصغيرة are not from their eggs now، فراخ chicks اللي هي الكتاكيت بنقول عليها hatching. يعني ايه hatching؟ بتفقس من بيضها حالا. سؤال رقم 6. cars السيارات harmful gas غازات ضارة، harmful gas emission انبعاثات غازات ضارة that pollute the air بتلوث الهواء. يبقى السيارات produce بمعنى تنتج غازات ضارة. رقم 7. when we went out لما خرجنا it was not cats and dog. في idiom عندي بتقول الدنيا تمطر بغزارة، معناها it was raining cats and dogs، كانت تمطر معنى الحرفي قطط وكلاب. لا احنا قلنا ده اسمه idiom تمطر بغزارة. نقطة رقم 8. we not dinner at 8 yesterday، العشاء الساعة 8 مساء بالأمس. قلنا yesterday لوحدها من الكلمات تدل على زمن الماضي البسيط، ده بوقت ومعاه كلمة تدل على زمن الماضي البسيط. استخدم زمن ماضي مستمر، حدث كان مستمرا في وقت ما في الماضي، فاستخدم was aware والفعل مضاف له ing، يبقى we were having a dinner at 8 p.m. yesterday. نقطة رقم 9. we want to study at Not University of Oxford. أنا هنا بتكلم عن جامعة محددة اللي هي جامعة أوكسفورد، خصصت الجامعة، فطبيعي إن أنا هستخدم أداة التعريف اللي هي the University of Oxford. السؤال رقم 10. which of the following is the correct form of the reported speech of this sentence؟ أي من الجمل التالية هو التكوين الصحيح لغير المباشر، reported speech أو الكلام المنقول. فبيقول لي she said I'm tired، فلو جينا حولنا الجملة بنقول she said بالتناسي said زي ما هي، بنحذف علامات التنصيص، نضع ذات ويمكن حذفها، يحول الضمير على حسب المخاطب يبقى she. مضارع، المضارع بكل أنواعه يحول للماضي بكل أنواعه. فناخد الأولى she said that she was tired، هي قالت إن هي كانت تعبان. السؤال رقم 11. we were robbed as I remembered not at the door، احنا اتسرقنا لان انا فاكر ان انا قفلت الباب ولا ما قفلتش الباب. قلنا الفعل remember بيجي وراه فعل مضاف له ing وبيجي وراه تو الفعل في المصدر. لو جه وراه فعل مضاف له ing يبقى تذكر انه فعل الشيء، لو جه وراه تو المصدر تذكر ان يفعل الشيء. يبقى احنا اتسرقنا as I remembered not to ان انا ما افتكرتش اقفل الباب، يبقى تو الفعل فين في المصدر to look. يبقى ده اول 11 نقطه، كل سؤال بدرجه، يبقى ب 11 درجه شامل الفوكاب والجرامر. معانا سؤال القطعه يقول لك a few years ago، من سنوات قليله مضت while I was on holiday، وانا في اجازه in Sinai في سينا near سانت كاترين، كنت بالقرب من دير سانت كاترين او من سانت كاترين نفسها. I stopped for night in a small desert، وقفت
في ليلة في قرية صحراوية في المساء. It was a poor place. ده كان مكان فقير and there was no real hotel وما كانش أي في فنادق حقيقية. But the owner of the local restaurant ولكن مالك المطعم المحلي مستر حسن kindly offered me a bed. عرض عليا سرير for the night إن أنام فيه الليلة دي. قام قال لي please wait here. استنى هنا. He said pointing to a wooden table outside. كان بيشير لترابيزة خشب بالخارج. وقام قايل لي I will prepare your room. هجهز الغرفة بتاعتك. The evening was beautiful. المساء كان جميل. The sun was setting behind the rugged mountain. الشمس كانت راقدة خلف الجبال. And the stars were just beginning to appear. والنجوم كانت على وشك أن تظهر. Families العائلات were lighting small fires. كانوا بيضيئوا بعض الشعلات الصغيرة to cook their evening meals عشان يطبخوا الوجبات المسائية. and the pleasant smell of wood. ورائحة الخشب. the smell of wood smoke. دخان الناتج عن حريق الخشب filled the cool desert air. بمالي هواء الصحراء البارد. Then I realized أدركت I was no longer alone. إن أنا مش لوحدي. An old man with a long white beard. في راجل عجوز ليه لحية بيضاء had quietly sat at the table. قعد على الترابيزة جنبي beside me. His clothes ملابسه were dusty. كانت مغبرة معفرة and almost in rags. وكلها تقريبا مرقعة متقطعة مرقعة. How can I help you? أنا سألته قلت له أساعدك إزاي؟ قال له let me tell you your fortune. خليني أقول لك حظك سير يا سيدي. I laughed. ضحكت. قال له I don't believe in that kind of thing. قال له أنا ما بؤمنش بالأشياء دي. But he gently held my hand. مسك إيديا and refused to let go. ورفض يمشي. قال له very well. حسنا. أنا قلت له very well. First أولا tell me about my past. احكي لي الأول عن ماضية. If you can do that. لو عرفت تعمل كده I will let you talk about the future. هسيبك تتكلم عن خليك تشوف مستقبل. He read my palm line. أرى خطوط كف الإيد in silence في صمت. and he then began to describe my childhood. بدأ يحكي طفولتي in Alexandria وقت ما كنت عايش في اسكندرية. قعد يتكلم my family عن عيلتي and even places where I had lived. والأماكن اللي أنا عشت فيها and worked in other cities. والأماكن اللي أنا اشتغلت فيها في مدن تانية. Every word was true. كل كلمة قالها كانت صحيحة أو حقيقية. فأنا قلت له stop. توقف. I cried. بدأت أصرخ. How do you know all this? قلت له إزاي تعرف كل الحاجات دي؟ I know what the past. قال له أنا عارف. الراجل العجوز قال له I know about the past. أنا عارف عن الماضي the present المضارع and even the future حتى المستقبل. He whispered. وهمس. Do you want to hear it? عايز تسمع عن المستقبل؟ I hesitated. كنت متردد. Just then وقتها مستر حسن returned. مستر حسن صاحب المطعم رجع. قال له your room is ready. غرفتك جاهزة يا سيدي. were you talking to someone؟ قال له أنت كنت بتتكلم مع حد؟ قال له I looked around. بصيت حواليا. but the old man has vanished. الراجل اختفى. the owner smiled. الملك ابتسم. قال that must be محمود. ده أكيد محمود. the village mysterious man. رجل القرية الغامض. he always thinks he tell fortune. هو دايما يعتقد إنه بيقدر يقول الحظ. جميل. أول سؤال معايا في القطعة what is the central idea of the story؟ إيه الفكرة المركزية فين في القصة؟ بيقول لي the narrator's holiday in Santa Catherine was boring. أجازة الراوي في سانت كاترين كانت مملة. the narrator's holiday took an unexpected turn. خدت منحدر غير متوقع. the restaurant owner prepared a delicious meal. مالك المطعم جهز له وجبة لذيذة. the horrible holiday the narrator would always remember. أجازة فظيعة الراوي هيفتكرها. طبعا هتبقى بي the narrator holiday took an unexpected turn. خدت منعطف غير متوقع. السؤال اللي بعده where did the narrator first meet the old man؟ قابل الراجل ده فين؟ قال له inside his hotel room. جوه الغرفة بتاعت الفندق. in the restaurant kitchen. في مطبخ المطعم. outside the restaurant. خارج المطعم. in the village market. في سوق في سوق القرية. أكيد هتبقى outside the restaurant عشان مستر حسن طلب منه إنه هو يقعد خارج في ترابيزة خارج المطعم. رقم 14 what did the restaurant owner call the old man؟ كان بيطلق عليه
a fortune teller, a village mysterious man, a holy man, a tourist guide. كان بيقول عليه the village mysterious man، رجل القرية الغامض. رقم 15 which of the following، أي من الأسئلة أي من الجمل التالية can summarize the middle part of the story، يلخص الجزء يلخص منتصف جزء القصة in the meeting with the old man، في مقابلة الراوي مع الراجل العجوز. أول نقطة بيقول لي the narrator met an old man who accurately told him about his past، حكى له عن الماضي and claimed to know the future، كان بيدعي إنه يعرف المستقبل. The narrator stayed in a hotel where a kind owner prepared his room، مالك حضر له الغرفة بتاعته and made his dinner، وعمل له العشاء. The narrator spent the evening watching the sunset، قضى المساء بيشاهد غروب الشمس and smelling the wood smoke. The narrator believed in fortune telling، الراوي بيؤمن ب fortune telling طالع and asked the old man to predict his future، وطلب من الرجل يحكي له مستقبله. هتبقى الأولانية طبعا the narrator met an old man who accurately told him about his past and claimed to know the future. سؤال رقم 16 the event that changed the narrator opinion، الحدث اللي غير رأي الراوي about the old man is when، لما الراجل عمل he offered to tell the future، عرض عليه يحكي له المستقبل. the restaurant owner returned، لما مالك المطعم رجع. he revealed the narrator's past، كشف عن ماضي الراوي. the old man disappeared، يبقى الحدث اتغير، غير رأي الراجل about the old man when حكى له عن الماضي. he revealed the narrator's past، كشف له past عن الماضي بتاعه. رقم 17 when the old man described the narrator، لما الراجل العجوز وصف الراوي the narrator's childhood، طفولة الراوي. he was، كان ماله، كان angry disappointed، كان excited but shocked، متحمس بس مصدوم. entertained، مبسوط ومتسلي but terrified، مرعوب. doubtful and nervous، شاكك ومتوتر. اكيد طبعا تبقى excited and shocked. السؤال رقم 18 throughout the story، عبر القصة the narrator's feeling، شعور الراوي towards the old man، تجاه الرجل العجوز it changed from، اتغير من fear to anger، من الغضب من الخوف للغضب. disbelief to surprise، من عدم الإيمان للمفاجأة. respect to hatred، ولا sadness to happiness. أكيد طبعا عندي السؤال قلنا fear to anger، disbelief to surprise، respect to hatred، تبقى الثانية من عدم الإيمان أو عدم التصديق للدهشة. السؤال اللي بعد كده رقم 19 what is the most kindly reason، ايه اكتر سبب محتمل the old man disappeared، ان الراجل اختفى before مستر حسن return. ايه السبب اللي ممكن يكون سبب اختفاء الراجل العجوز؟ he didn't want مستر حسن to see him، مش عايز مستر حسن يشوفه. he was a traveler، كان رحالة. who left to find food، غادر عشان يجد طعام. he was only in the narrator's imagination، كان في خيال الراوي. he wanted to get narrator's room ready، راح يجهز غرفة الراوي. أكيد طبعا الأولانية he didn't want مستر حسن to see him، مش عايز مستر حسن يشوفه. القطعة اللي بعد كده in recent decades، في عقود حديثة أو ماضية the world has faced serious environmental challenges، العالم واجه تحديات بيئية such as climate change، زي التغير المناخي، air pollution، تلوث الهواء، and the depletion of natural resource، ونضوب الموارد الطبيعية. as a result، النتيجة لذلك many countries have returned to renewable energy، ناس كتير اعتمدت أو تحولت على الطاقة المتجددة renewable energy sources as a sustainable solution، كحل مستدام for the future، للمستقبل. renewable energy، الطاقة المتجددة comes from natural sources، بتيجي من موارد طبيعية that are continuously renewed، بتتجدد بشكل مستمر such as مثل sunlight، ضوء الشمس، wind، الرياح، water، المية، and geothermal heat، واللي هي الحرارة اللي هي الحرارة من باطن الأرض. unlike fossil fuels، على عكس الوقود الحفري these sources do not produce harmful greenhouse gases، الموارد دي ما بتنتجش غازات احتباس حراري when used to generate electricity، لما بنستخدمها عشان نولد كهرباء. one of the most popular forms، أحد أكتر الأشكال محببة of renewable energy السولار باور، هي الطاقة الشمسية. solar panels، ألواح الطاقة الشمسية capture sunlight
بتستخدم ضوء الشمس and convert it into electricity وبتحوله لكهرباء through a process عبر عملية known as بنسميها اللي هي photovoltaic effect، هو اسمه التأثير الضوئي. The cost of solar technology تكلفة الطاقة الشمسية has dropped significantly انخفضت بشكل ملحوظ over the past decade عبر العقد الماضي. making it more accessible خلاها متاحة أكتر to homes للمنازل and businesses والأعمال التجارية. Another important source أحد أهم الموارد الأخرى is wind energy هي طاقة الرياح. produced wind turbines بيتم إنتاجها لما التوربينات convert the movement of the air بتحول حركة الرياح into mechanical power لطاقة ميكانيكية. wind farms مزارع الرياح both on land and sea موجودة على اليابس وفين وفي البحر. now supply a large portion بتدعم نسبة كبيرة جدا of electricity in many European countries في العديد من الدول الأوروبية. hydro power الطاقة الكهرومائية which uses flowing water بتستخدم تدفق المياه to generate electricity لتوليد الكهرباء remains one of oldest and most reliable energy sources واحدة من أقدم وأكثر مصادر الطاقة الموثوقة. in addition بالإضافة إلى geothermal energy الطاقة الحرارية which harnesses heat بتستغل الحرارة from beneath the earth's surface تحت سطح الأرض provides a steady source بتمثل لنا مصدر ثابت للطاقة in countries في العديد من الدول such as Iceland and New Zealand زي دولة أيسلندا ونيوزيلندا. however بالرغم من ذلك renewable energy الطاقة المتجددة also faces challenges بتواجه تحديات. solar and wind power اللي هي طاقة الرياح والطاقة الشمسية depend on weather بتعتمد على weather condition حالات الطقس. while building large dams ولكن بناء سدود ضخمة for hydro power للطاقة الكهرومائية can affect local ecosystem بتأثر على النظام البيئي. to overcome these issues عشان نتغلب على المشاكل دي scientists are working on advanced energy بيشتغلوا على طاقة متقدمة تخزين الطاقة المتقدمة نظام تخزين طاقة متقدمة storage system and more efficient technology وتكنولوجيات أكثر تقدم. أول despite these challenges بالرغم من هذه التحديات renewable energy over a past الطاقة المتجددة بتعرض لنا ممر أو طريق to a cleaner and healthier planet لكوكب أكثر نظافة وأكثر صحة by investing in sustainable solution من خلال الاستثمار في الحلول المستدامة. today في وقتنا الحالي we can protect our environment نقدر نحمي بيئتنا and ensure that future بنتأكد إن مستقبل future generation من مستقبل إن الأجيال المستقبلية enjoy a safe and prosperous world يستمتعوا بعالم مزدهر وآمن. أول سؤال معايا بيقول لي the main idea of the text أول فكرة في النص is that renewable energy is إن الطاقة المتجددة مالها is too costly to be practical مكلفة جدا عشان يتم تطبيقها can replace fossil fuels تستبدل الوقود الحفري in a sustainable way بطريقة مستدامة ولا harms the environment بتضر البيئة is only used in Europe بنستخدمها بس في أوروبا. لا طبعا تبقى التانية can replace fossil fuels in a sustainable way تستبدل الوقود الحفري بطرق مستدامة. السؤال رقم 21 based on the ideas قائمة على أفكار in a paragraph 1 طبقا للأفكار الموجودة في الفقرة الأولانية what does the writer indirectly الكاتب بشكل غير مباشر encourage readers بيشجع القراء to do يعملوا about resource depletion عن نضوب الموارد اللي هي قلة الموارد يعملوا ignore it يتجاهلوها because it's a natural process لأنها عملية طبيعية. recognize how serious it is يتعرفوا قد ايه هي خطيرة يعرفوا قد ايه ان هي خطيرة and take action to stop it وياخدوا اي رد فعل عشان يوقفوها. assume that يفترض it will solve itself over time انها تحل نفسها بنفسها مع مرور الوقت. think it only affects scientists هتأثر على العلماء and not ordinary people. لا recognize how serious it is يتعرف على خطورة الموقف وياخد رد فعل تجاه الموضوع. جميل. السؤال رقم 22 which form of energy أي من أنواع الطاقة produced by sunlight يتم إنتاجه بواسطة ضوء الشمس أكيد طبعا اللي هي السولار باور الطاقة الشمسية. according to the text طبقا للنص what is one problem with renewable energy أحد المشاكل اللي موجودة من الطاقة المتجددة it depends on weather condition بتعتمد على حالات الطقس
it causes air pollution بتسبب تلوث الهواء. it cannot produce electricity ما بتنتجش كهرباء. it's more harmful than fossil fuels ضارة أكتر من الوقود الحفري. it depends on weather condition بتعتمد على حالات الطقس. جميل. السؤال رقم 24 the tone of the passage النبرة العامة في الفقرة is mostly عبارة عن critical نقدية humorous ساخرة emotional عاطفية informative خبرية أو تفسيرية تبقى informative. رقم 25 based on the passage طبقا للفقرة what can we infer about the future of renewable energy نستنتج عن مستقبل الطاقة المتجددة. it will be replaced by fossil fuels هيتم استبدالها بواسطة الوقود الحفري. it will likely continue to grow تستمر. it will disappear soon هتختفي قريبا. جميل. it's not supported by government مش مدعومة من الحكومة. it will be replaced هيتم استبدالها. it will likely continue to grow لا أكيد هتستمر فين؟ في النمو. مش هيتم استبدالها بالوقود الحفري لا هي اللي هتحل محل الوقود الحفري. السؤال رقم 26 according to the passage طبقا للفقرة which country is mentioned أي من الدول التالية تم ذكرها as a using geothermal energy إنها بتستخدم الطاقة الحرارية من بطن الأرض. إحنا قلنا دولتين أيسلاند ونيوزيلاند. عندي تبقى أيسلندا. جميل. which statement أي من العبارات التالية summarizes paragraph 2 of the passage بتلخص الباراجراف الثاني في الفقرة. يقول لي it explains how solar and wind energy convert natural resources into electricity. يقول لك بيشرح ازاي طاقة الرياح وطاقة الشمس بتحول مصادر طبيعية into electricity الكهرباء and are becoming more common أصبحت أكثر شيوعا. it argues that solar energy بتجادل إن الطاقة الشمسية remains too costly إنها مكلفة. دي لا. it describes how hydropower بيوصف الهيدرو باور طاقة المياه is the oldest and most reliable energy أقدم شيء وأكثر شيء موثوق في الطاقة still used in many countries today ما زال يستخدم في وقتنا الحالي. it focus on the environmental problems المشاكل البيئية caused by fossil fuels. هو طالب مني الباراجراف الكام؟ طالب مني الباراجراف الثاني فين؟ في الفقرة. الباراجراف الثاني بيقول لي one of the most popular forms renewable energy وبيتكلم عن السولار على السولار باور وازاي بتحول الطاقة. يبقى it explains how solar wind energy convert natural resources into electricity and becoming more أصبحت أكثر شيوعا. فتبقى السؤال رقم بعد كده السكيلز كل نقطة موجودة بكام؟ بدرجتين 2 المهارات. while we watch TV بينما نشاهد التلفاز the phone rang التليفون rang which of the following corrects mistake in this sentence. طبيعي احنا بنقول كان في سؤال في الكتاب سؤال الريرايت وسؤال find the mistake موجودين في الكتاب. هو عمل ما جابهمش في النموذج الاسترشادي ولا هيجيبهم في الامتحان ولكن جايبهم في المهارات بصيغة سؤال اختياري انت هتصححه ولكن هتختار من الاجابات. وكذلك سؤال الريرايت زي السؤال ده بالظبط كده جايب لي جمله وطالب مني يقول لي صحح الخطا في الجمله دي وجايب لي اختيارات ان انا اختار منها الخطا. فبيقول لي الجمله بتقول while we watch TV the telephone rang. انا مستخدم هنا while. لما باجي استخدم while بتستخدمها مع زمن الماضي المستمر بمعنى بينما بتعبر عن حدث مستمر وقطع حدث اخر بيجي وراه ماضي مستمر الطرف الثاني ماضي بسيط. فالغلط عندي اكيد طبعا هيبقى كلمه watched. فكلمه watched دي المفروض تبقى عباره عن was aware والتصريف الثالث يبقى was watching. جميل. فهنختار تبقى هتبقى were watching اللي هي الاخير. السؤال اللي بعد كده which sentence is correctly punctuated اي من الجمل التاليه صحيحه من حيث علامات الترقيم. مين student who studied hard بستخدم ضمير وصل passed the exam. مين students who studied hard passed the exam. هنا حاطط كوما فاصل ما بينها دي كده غلط. يقول لك مين students who studied hard passed the exam دي مش جمله هنا دي غلط. يقول لك مين students who studied hard passed the exam مستخدم كلهم فدي طبيعي كمان هتبقى غلط. فالاجابه معايا هي الاولانيه مين students who studied hard عدد من الطلاب اللي بتدرس بجد passed the exam اجتازت الامتحان.
جميل. السؤال رقم 30 which of the following sentence contain a relative clause أي من الجمل التالية تحتوي على ضمير وصل. لسه دي إيه ده سؤال بيحل محل سؤال الريرايت، طالب منك إني بحط إيه سؤال ريرايت فين في الجملة، فأنا هنشوف عندي I don't know where she lives أنا مش عارف هي بتعيش فين. it runs faster than me بتجري أسرع مني. the book that you give me is الكتاب اللي أنت اديتهولي. يبقى قلنا ضمير الوصل إيه بمعنى الذي أو التي أو الله والذين بتعود على الاسم موجود في الايه في الجمله قبلها. she went home و when she retired لما تعبت. عندما لا يبقى ده مش ضمير وصل، يبقى هنا مفيش ضمير وصل، وين هنا مش ضمير وصل، فاستخدم ايه see the book that you give me it's interesting. الكتاب المفروض كنت بقول عليه بكلمه which، ما عنديش which يحل محلها كلمه ايه كلمه that. النقطه اللي بعدها choose ايه choose the correct ايه reported form اختار شكل الكلام منقول او غير مباشر for the following sentence الجمل التاليه. she said had I known he was coming. دي had بادئ بهاد بديل من بدائل اف في حاله اف الكام الثالثه. had فاعل تصريف ثالث. I would have prepared الطرف الثاني would have والتصريف الايه الثالث دي حاله اف الكام الثالثه وبادئ بهاد عشان ده بديل من بدائل اف، فنيجي نرجعها نحولها لغير ايه لغير مباشر. ماشي، فتبقى he said if she had known he was coming she would prepare. انا عندي ماضي تام الطرف الثاني would have والتصريف الثالث، فالاولانيه دي كده غلط. she said that if she had known he was coming she would have prepared something. جميل. يقول لك he said that had he known she was coming he prepared. رقم سي غلط طبعا عشان الطرف الثاني she prepared حاطط ماضي بسيط. she said he had known he was coming she would have prepared. هي قالت هنا ما استخدمش اف، فدي طبيعي هتبقى غلط، فالاجابه هتبقى بي. السؤال رقم 32 which sentence shows an action interrupted by another. بيظهر لي حدث مستمر وقطع حدث اخر. يبقى كحدث مستمر وقطع حدث اخر يبقى زمن ماضي مستمر was اول الفعل مضاف ل ing. الحدث اللي قطع بيبقى زمنه ماضي ماضي بسيط. فلما اجي ابص للجمله الاولانيه في I finished دي هتبقى غلط. he washed the car and set off هتبقى غلط. I was cooking when the light went out ايوه انا كنت بطبخ لما الكهرباء لما قطع. يبقى حدث مستمر وقطع حدث قطع حدث اخر. السؤال رقم 33 which sentence is correctly structured أي من الجمل التاليه صحيحه بنائيا. يقول لك running through the park الجري عبر الحديقه. the rain started to fall المطر بدأ يبطل. يبقى running through the park I saw the rain starting I saw the rain starting to fall شفت المطر بدأ يهطل. يقول لك the rain started to fall running through the park raining through the park raining was started. يبقى دي غلط ودي ودي غلط، فاضل اتنين raining through the park the rain started to fall المطر بدأ يسقط. يبقى حدث مستمر وقطع حدث قطع حدث آخر. ماشي. رقم 34 she doesn't usually drink coffee ما بتشربش قهوة but she does enjoy a cup of the morning. هنا مستخدم فعل مساعد وبعد الفعل المساعد جاي فعل في المصدر، فدي أنا بستخدمها عشان تعبر عن عن التأكيد، عشان تعبر عن التأكيد. فبيقول لي what is the function of the underlined word does. وظيفة does في الجملة قال لي auxiliary for forming question هو فعل مساعد عشان يكون سؤال. model of ability فعل ناقص بيعبر عن القدرة. contrastive conjunction رابط بيعبر عن التناقض. ولا emphatic قلنا ده كلمة بتعبر عن عن التأكيد. الأخيرة emphatic. the manager المدير has the report checked خلى التقرير يفحص before sending it to the director قبل ما يبعته المدير التنفيذي. what does this sentence mean الجملة دي معناها the manager checked the report personally فحص بتاع شخصيا. لا احنا قلنا دي سببية عشان عندي مستخدم had وبعد كده غير عاقل وبعد منه الباست participle اللي هو التصريف الثالث. يبقى the manager checks the report personally الاولانيه دي غلط. someone else checks the report for the manager forgot to check the report was not checked يبقى دي غلط ودي غلط، يبقى الاجابه هتبقى B. حد تاني فحص فحص التقرير للمدير. ايش النقطه اللي بعدها؟ الترجمه بيقول لي although artificial intelligence بالرغم ان الذكاء الاصطناعي can write paint and compose music بيكتب ويرسم ويألف موسيقى. many people believe ناس كتير بتؤمن it can never replace human creativity
يحل محل إبداع البشر. will the future prove them right or wrong، لأن كان المستقبل هيثبت إن هم على حق أو على إيه أو على خطأ. فبيقول لي بالرغم من أن الذكاء الاصطناعي يمكنه أن يكتب ويرسم ويألف الموسيقى إلا أن كثير من الناس يعتقدون. لو جينا نبص كلمة although جاي وراها جملة بتعبر عن الإيه على التناقض، قلنا بإيه على الرغم إيه على الرغم من. ماشي. رقم بي هتبقى غلط عشان بيقول لي على الرغم ان الذكاء الاصطناعي لا يستطيع الكتابة او الرسم. النقطة رقم سي على الرغم بالرغم من قدرة الذكاء الاصطناعي الكتابة والكتابة والرسم وتلحين، لا تلحين لا، احنا قلنا ايه تأليف الايه الموسيقى. رغم ان الذكاء الاصطناعي يمكنه الكتابة والرسم والتأليف الموسيقي، لا احنا قلنا والتأليف الموسيقي هو تأليف الموسيقى. يرى بعض الناس من أنه من الخطأ أنه سيحل محل الإبداع البشري فين؟ في المستقبل. لا، الصيغة دي كلها إيه؟ غلط. فالإجابة معايا هتبقى الأولانية على الرغم من أن الذكاء الاصطناعي يمكنه أن يكتب ويرسم ويؤلف الموسيقى إلا أن كثير من الناس يعتقدون أنه لن يستطيع أبدا أن يحل محل الإبداع البشري. فهل سيثبت المستقبل أنهم على حق أم إيه أم على خطأ؟ النقطة رقم 2 online learning provides التعلم عبر الإنترنت، يبقى يوفر التعلم عبر الإنترنت بيوفر للطلاب students with great flexibility مرونة أكتر but it also requires strong self-discipline انضباط شخصي and time management skills ومهارات إدارة الوقت كان technology ever replace real classrooms. فبيقول لي يوفر التعليم عبر الإنترنت للطلاب مرونة كبيرة. التعليم عبر الإنترنت لا يمنح، يبقى الجملة دي كده غلط. الدراسة عبر الإنترنت سهلة جدا، ما اتكلمش عن السهولة، اتكلم عن المرونة. يوفر التعليم عبر الإنترنت مرونة تامة للطلاب. ممكن نقول هو قال تامة، لا ما قالش تامة، هو قال great flexibility. فالإجابة هتبقى إيه الأولى، يوفر التعليم عبر الإنترنت للطلاب مرونة كبيرة لكنها تتطلب أيضا انضباط ذاتيا قويا ومهارات في إدارة الوقت. فهل يمكن للتكنولوجيا أن تحل محل الفصول الدراسية الحقيقية؟ السؤال رقم 38 على الرغم من التقدم العلمي الهائل إلا أن الكون لا يزال يحتفظ بالكثير من الأسرار التي يعجز العلماء عن تفسيرها مثل مثلث برمودا والثقوب السوداء. فهل سيأتي اليوم الذي نكتشف فيه أن هناك أماكن أخرى يوجد فيها حياة مثل التي نعيش فيها؟ فبيجي يسألني يقول لي بيعبر أول كلمة على الرغم من بتعبر عن التناقض، فبيقول لي despite بتعبر عن التناقض وجاي بس بيجي وراها اسم أو فعل مضاف له ING. أيوه هي جاي وراها اسم أو فعل مضاف له ING. نيجي للي وراها يجي يقول لي although the huge scientific process although بتعبر عن التناقض بس بيجي وراها جملة، فدي هتبقى هتبقى غلط طبعا. اللي وراها although the tremendous science process science، لا هو قال علمي، ودي بردك although المفروض يجي وراها noun. despite the huge science process هنا دي غلط عشان خاطر كلمة science المفروض تبقى تبقى scientific. فاحنا المفروض هنقول ان اول نقطة هي اللي هي اللي صح، عشان despite بيجي وراها اسم او فعل مضاف له ING تعبر عن التناقض. النقطة اللي بعدها رقم 39 على الرغم من أن التكنولوجيا جعلت حياتنا أسهل وأسرع إلا أن الناس في العصر الحديث يشعرون أن وقتهم أصبح أقل من أي وقت مضى. فهل السبب هو كثرة المهام أم أننا لا نحسن تنظيم وقتنا؟ يبقى بيقول لي على الرغم من although technology has made our lives although بيجي وراها جملة despite that technology made، لا هي جعلت، هنستخدم زمن ماضي بسيط، لا هي على الرغم من جعلت حياتنا اسهل واسرع ولسه، يبقى ده حدث بدا وانتهى في الماضي وله اثر في الوقت الحاضر، فاستخدم زمن مضارع تام. فالجمله دي الجمله دي غلط. بيقول لي despite the fast technology people in this age feel، دي غلط. ماشي، يبقى انا فاضل لي A و C. يبقى although technology has made our lives easy and fast، هنا easy وfast وفوق easier وfaster، اللي قلنا اسرع اسهل واسرع. فالاجابه هتبقى الاولانيه تبقى جميل. بعد كده معانا اسئله القصه، سؤالين 2 مقالي. اول سؤال بيقول لي compare Edmund's hope، بيقول لي قارن بين امل ادموند with Fernand's jealousy، بالغيره بتاعت فرناند. how do these two emotions، ازاي العواطف دي led to conflict ادت الى الصراع. بيقول لي give 2 points، ادي نقطتين 2. فاول نقطه هنبدا بمين؟ بادموند. فهنقول ادموند represents hope، بيمثل لنا الامل and optimism والتفاؤل. يبقى ادموند دي حاجه ايجابيه، بيمثل لنا الهوب الامل and optimism. بخصوص about his future with Mercedes، عن مستقبله مع مين؟ مع مرسيدس. النقطه الثانيه
Ferdinand jealousy feel jealousy أو jealous بيحس بالغيرة because he loves Mercedes إنه بيحب مرسيدس but she loves Edmond ولكن هي بتحب إدموند. jealousy pushes Ferdinand to betray Edmond. يبقى أنا عندي إدموند بيمثل جزء اللي هو الأمل والتفاؤل. الأمل هوب وأوبتيميزم التفاؤل. ده فرناند بيمثل jealousy اللي هي الإيه الغيرة. فالاثنين النقطتين الاثنين دول أدوا لإيه؟ jealousy pushes Ferdinand to betray Edmond. الغيرة خلت إيه فرديناند يخون مين؟ يخون إدموند. السؤال رقم 41 يقول لي how do you think the promise of great wealth الوعد بثروة عظيمة can motivate someone يشجع شخص ما to survive hardship إنه ينجو من المشقة والصعوبات. يقول لك give to reason. إيه سببين؟ أول سبب معايا it can motivate someone to survive hardship يحفز أي شخص إنه ينجو من المشاق because it gives them hope for a better future إنه بيديك أمل لمستقبل إنك تعيش مستقبل أفضل. وده أول سبب. السبب الثاني it also provides a strong reason to remain patient بيديك سبب إنك تخليك صبور determined وعازم ومصر despite suffering بالرغم من الصعوبات. جميل. يبقى أول سبب motivate someone to survive hardship it gives them hope for a better future. السبب الثاني provide a strong reason بيمدك بسبب قوي to remain patient انك تبقى شخص صبور and determined ومصمم وعازم despite suffering برغم من من المعاناة او المشقة. جميل. سؤال رقم 42 واخر سؤال بيقول لي write a 6 line body paragraph اكتب 6 سطور من فقرة جسم الباراجراف about the factors عن العوامل that motivate you اللي بتحفزك to overcome challenges in life اللي بتساعدك التغلب على التحديات في حياتك. فهكتب 6 سطور. هو طالب مني body paragraph. احنا قلنا ممكن يطلب مني introductory paragraph او body paragraph او concluding paragraph على حسب نوع الباراجراف اللي طالبه مني. فهو طالب body paragraph. فبيقول لي ايه؟ هنقول many factors العديد من العوامل motivates me بتحفزني to overcome challenges in my life من العنوان عشان اتغلب عن الصعوبات في حياتي. اول حاجه first my ambition to achieve success طموحي ان انا احقق النجاح encourage me to keep trying بيخليني استمر في المحاوله. تاني حاجه second my family's support دعم عيلتي gives me confidence بيديني الثقه and strength والقوة. I also believe وأنا كمان بؤمن that difficulties help me إن الصعوبات بتساعدني become stronger and wiser أبقى أقوى وأكثر حكمة. in addition بالإضافة I learn from my mistakes بتعلم من أخطائي and try to improve myself وبحاول أحسن من نفسي. for this reason الأسباب دي I never give up عمري ما بستسلم when I face problems لما بواجه أي مشاكل. وبكده أكون خلصنا للامتحان الاسترشادي بالنقط بمواصفات الامتحان نفس مواصفات السنة اللي فات وعلى خير إن شاء الله.